هيا هيا على ايدك. بسرعة تزعلش مني. كيف طارت؟ ليش صرتي هبلة؟ السلام عليكم، الله يعطيكم العافية، منورين مشعشعين الغوالي. طبعا يا اخوان بداية صلوا وسلموا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. طبعا معانا نبلش بالجداد اللي جبناهم جداد. طبعا هذا اجانا هدية، وهذولا جداد، واللي فوق الابيض جديد. هذول الجوز اللي تحتيهن بيض. وهاي الطيرة اللي كانت مع الكرزي شلناهم لانه مش عارفين الطيرة شو مالها، في راسها بوجهها مش راضية تبيض. وهي الفحل، هي طيرة بيضة جبناها جديد كمان. هيها طلع كيف تطلع على الكاميرا. هو الجزري تاعنا، وهذا اللي كشف جديد، الكرز اللي كشف جديد فحل. وهذا ما غيره بتعرفوه، وهذا الثاني. طبعا يا اخوان عشان الشتاء، عشان قريبين على الباب هم، قربنا عليهم. هاي شايفينه، راح حطينا لهم ايش. وهذا الفحل القديم، طبعا انتوا القدام بتعرفوهم، هسه راح نوريكم الاغات الجداد. حطينا لهم هذا المشمع، هذا تاع الاكل يا اخوان، عرفتوه؟ ايوه حطينا لهم اياه عشان الشتاء. طبعا هذا الجزر بتعرفوه. نبلش بالجداد. طيرة بسم الله ما شاء الله، اغات طفرة اغات، وفحل طفرة اغات محجل. طبعا الطير الفحل الابيض اللي كان يظل يغني بالقفص الاحمر، جبنا له طيرة صفراء، وعلى ما اظن انه اخذها. وهي فحل الاغات هسه بوريكم اياها. طبعا وزي ما وعدناكم كله جديد جديد من مزرعة اخونا ابو حسن. بس الطيرة كيف بدي اقرب عليها؟ هي شايفينها اغات، اغات بتيجي يعني تقريبا 3 الوان. هيها مش مبين لانه قريبين قفاص. هي الفحل، هي الفحل كمان اغات، مش مبين لانه ملفوف القفص كويس. هي الطيرة، ها هيك اكيد مبينة 3 الوان. وهي الفحل، هي الفحل الجزري. طبعا حبينا نوريكم الشغلات الجديدة. بسم الله ما شاء الله، اسمعوا النغمة واسمعوا لي الحكي الصحيح. بسم الله ما شاء الله. طبعا يا اخوان هسه حطينا لهم بروكلي وجرجير وشغلات. هاي البروكلي شايفينه؟ هاي وخلطة، طبعا خلطة كويسة يا اخوان بالشتاء، خلطة كويسة بالشتاء. هاي البلابل، هاي البلابل شايفينهم ما شاء الله. خلينا نرجع لورا سمعكم العصافير بس، صوت البلابل هسه. بسم الله ما شاء الله. هاي هاي هذا طلع ما شاء الله. اسمع اسمع اسمع، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. بس دورتك يا صاحبي. اسمع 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 اسمع، ما شاء الله. شو بروحوكم متأخرين؟ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بروحوكم متأخرين ها. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا واحد من اللي فوق هذا. هي هي والله هاي شايفينه لما تصورت بطل. دورة أسلحة. هيا هيا ما شاء الله تبارك الرحمن. صوت البلابل يعني كله ثقل وذوق. خلني ارجع لورا واسمعكم بس. ها طلع. طلعوا طلعوا ما شاء الله من مزرعة أخونا أبو حسن، كله جديد بجديد ما شاء الله تبارك الرحمن. وكان ابو ايوب طلعوا ما شاء الله. هاي البلابل فوق كمان. طبعا يا اخوان حبينا نصور لكم فيديو خفيف لطيف. ايوه فيديو خفيف لطيف. وهي الطيرة الصفراء، هي الفحل الابيض تحت، هي طلع شفتوه. فيديو خفيف لطيف، وان شاء الله ان شاء الله لقدام لقدام جايبين لسه طيور جداد وانواع جديدة غير البلابل وغير الكنار. طبعا الجنة هيو ما وريناكم اياها، جنة هو بكون مداوم ولا مجاز؟ شايفينه ما شاء الله. خليكم معانا وانتظرونا بكل جديد. الله يعطيكم العافية، وحبينا نصور لكم الطيور اللي جبناهم جداد، بس هذول ما وضحناهم لأنه عليهم شغلات. ويعطيكم العافية.